سلام، انا جايه النهارده اغير وجهة نظركم عن الفاصوليا البيضاء. وبجد يا جماعه اللي مش بيحب الفاصوليا البيضاء النهارده معايا هيحبها قوي، لان احنا هنعملها بطريقه سهله وسريعه ومبتكره. وكمان اهم حاجه في الفاصوليا البيضاء ان احنا نكون نقعينها قبلها بيوم علشان يسرع علينا عمليه الاستواء. اول حاجه هنحط سمنه وزيت على النار، واول ما يسخنوا كويس جدا هنكون فرمين بصل وفلفل، واول ما يتبلوا هنكون برضو فرمين عندنا الثوم هنضيفه للبصل والفلفل. واول ما يتبلوا هنكون سلقين الفاصوليا بتاعتنا كويس جدا جدا جدا، وبعد كده غسلينها ومصفينها وهنضيفها فوق البصل والثوم، وهنديها تقليبة كويسة جدا جدا معاهم، وكل البهارات اللي انا هكتبها لكم في الكابشن. وكمان هنكون عصرين طماطم عندنا وعلبة صلصة كاملة، وهنديهم تقليبة كويسة جدا جدا مع بعضهم، وهنكون مجهزين كوباية من المية السخنة. وبعد كده تقريبا هتحتاج نص ساعة لساعة الا ربع تكمل سوا وتتسبك كويس جدا جدا. وعايزة اقول لكم والله العظيم يا جماعة الريحة بجد قلب الدنيا. وانتوا بقى عايزين تعملوا جنبها رز، عايزين تعملوا جنبها تاكلوها مثلا بالعيش، مفيش اي مشكلة. انا بحب اكلها بالرز، وانتوا لو عايزين طريقة الرز ده اكتبولي في الكومنتات. يلا بينا على اللحظة المنتظرة. بجد يا جماعة طعمها حلو قوي قوي قوي، ولازم تجربوها على طريقتي، سهلة وبسيطة وسريعة ودايبة. ولازم تعملوا البصل المكرمل ده معاها. وما تنسوش الفولو واللايك سبسكرايب، وكمان تعملوا سيف للفيديو عشان لما تحبوا ترجعوا له في اي وقت. واستنوني في وصفة جديدة. باي باي.